الفيديو بتاع النهارده هنتكلم على الانتي بايوتكس او الانتي مايكروبيال دراجز. في كلمه مهمه قوي اسمها انتي مايكروبيال دراجز. الانتي مايكروبيال دراجز دي يا اما جايه من حاجه حيه بتطلع برودكتس كرود اكستراكت منها بيطلع منها، وبعدين احنا نوظفه على انه هيستخدم كدواء لقتل البكتيريا، او احنا synthetically prepared في شركة الادوية. اذا كان جاي من اصل حي يبقى اسمه انتي بايوتيك، اذا جاي سينثيتك بنسميه كيمو ثيرابيوتيك. يبقى في فرق بين الكيموثيرابي والانتي بايوتيك. انتي بايوتيك جاي من اصل حي، فنجس، بكتيريا. مثلا البنسلين جاي من فنجس يبقى ده انتي بايوتيك. البوليميكسين جاي من البكتيريا. الباسيتراسين جاي من بكتيريا يبقى ده برضه انتي بايوتيك لان البكتيريا حيه والفنجس حي. عشان ما نقعدش نلخبط بقى في انتي بايوتيك وفي كيموثيرابيوتكس، نقول انتي مايكروبيال دراجز. فالانتي مايكروبيال دراجز دهيت يا اما لها مجال واسع على البكتيريا، دي نسميها برود سبيكترم انتي بايوتيك. يعني تشتغل على ايه؟ تشتغل على الجرام بوزيتيف والجرام نيجاتيف والاسيد فاست بكتيريا، ممكن تشتغل على مجموعه بكتيريا كتير، يبقى ده اسمه برود سبيكترم. انما بقى في تشتغل على الجرام بوزيتيف بس، الجرام نيجاتيف بس، يبقى دي not wide not broad ولا limited spectrum. حلو قوي، يبقى عرفنا حاجتين اهو، الكلام ده مهم قوي. ثالث حاجه، اذا كان الدراج هيموت البكتيريا نبقى نسميه سايدل، يبقى بكتيريو سايدل دراج. اذا كان هيوقف نموها مش هيخليها تخش في ريبليكيشن وتزيد يبقى ده بكتيريو ستاتيك. يبقى في كلمتين تانيين اهم، سايدل وتشكيل دي بكتيريا، ستاتيك بيوقف نموها. برود سبيكترم بيشتغل على مجموعه كبيره. ليميتد او شورت سبيكترم بيشتغل على مجموعه قليله، جرام بوزيتيف جرام نيجاتيف. الانتي بايوتيك والكيموثيرابيوتكس اسمهم انتي مايكروبيال دراجز. الانتي بايوتيك جاي من بكتيريا، من فنجس، من حاجات عايشه. الكيموثيرابيوتكس انا بخش المعمل احضر الادويه دي سينثيتيكالي. طيب هنيجي بقى نشوف ايه الدراجز اللي بتشتغل على الميكروب. انا هرسم البكتيريا لو فاكرينها اهي. ادي اول حاجه البكتيريا، بكتيريا السيل وول محترم، تحتيه سيتوبلازميك ممبرين في انفاجينيشنز اللي هي اللي سميناها الميزوزومز. داخل السيتوبلازم في 1 كروموزوم فولدد اون اتسلف، ده اسمه نيوكليار بادي. وبعدين في حاجه اسمها الرايبوزومز، ده النيوكليار بادي، ده الايه؟ السيتوبلازميك ممبرين اللي بيحتوي على السيتوبلازم. في فرق كبير قوي بين الايوكاريوتيك والبروكاريوتيك سيلز. ايه هو؟ البروكاريوتيك الرايبوزوم بتاعها 70 اس، وفي سب يونتس للرايبوزومز ده اللي هي من يعني 30، في رايبوزومز 30 وفي 50. اما الانسان فالرايبوزومز يوجوالي 80 وفي منهم 2 سب يونتس 40 و60. تمام؟ فبالتالي انا لازم لما احب اوقف الاكشن بتاعت الرايبوزومز انها ما تعملش بروتين سينثيسيس، لازم اشتغل على 70 اس اللي هو فيها. فدي حاجه ربنا عملها لنا الحمد لله، لان انا لو اشتغلت على 80 اس يبقى هتبوظ الرايبوزومز بتاعت خليه الانسان.
هنيجي بقى نمسك واحدة واحدة، خليكم معايا. بكتيريا سيل وول ده عبارة عن ايه؟ عن حاجة اسمها بيبتايدو جلايكان وتايكويك اسيد. والبيبتايدو جلايكان عبارة عن على ان اسيتايل ميوراميك اسيد وان اسيتايل جلوكوزامين. الاثنين دول بيشبكوا في بعض ترانسفوسفوريليشن وبيؤدي الى a very rigid cell wall. ريجيد ليه؟ لان الخليه بروكاريوتيك عايشه لوحدها كده، لازم تبقى حاميه نفسها، انما الايوكاريوتيك مجموعه خلايا فكل واحده بتعمل سبورت للثانيه. اذا السيل وول بتاع البكتيريا ده اهم حاجه عشان يحمي البكتيريا من اللايسيس. طيب هذا السيل وول بيشتغل عليه انتي مايكروبيال دراجز، منهم ما هو انتي بايوتيك ومنهم ما هو كيموثيرابيوتكس. احنا قلنا مش هنتكلم بقى، هنقول انتي مايكروبيال دراجز. اهم واحد الالفا بتاعنا هو البنسلين اللي هو البيتا لاكتام جروبس. بيتا لاكتام جروبس ليه تركيبه كده. بنسلين بانواعه بقى، بنسلين جي، اموكسيسيلين، ميثيسيلين، كل دول البنسلين بيمنعوا ترانسفوسفوريليشن اوف ان اسيتايل موراميك اسيد وان اسيتايل جلوكوزامين، فالسيل وول ما بيتكونش كويس، بيبقى فيري فراجايل، تقوم السيتوبلازميك ممبرين يقب بالاسموزس يروح مقطوع ويقوم يخرج كل الكونتنتس بتاعت الخليه، وده اقول عليه بكتيري سايدل. بيشتغل على ايه؟ على السيل وول. نرجع كل حاجه زي ما كانت. خلاص؟ في ايه تاني بيشتغل على السيل وول؟ الفانكومايسين بيشتغل على السيل وول، وده بنستخدمه برضه. امتى استخدم بنسلين وامتى بستخدم فانكومايسين؟ في بكتيريا زي الستافيلوكوكس بنسميها ميرسا. ميرسا يعني ميثيسيلين ريزيستنت ستافيلوكوكس. ميثيسيلين يعني بتقاوم اهم نوع من البنسلين اللي هو الميثيسيلين او اقواهم، او يعني البيتا لاكتامز جروب. تمام؟ فبضطر ادي الفانكومايسين. في حاجات هنا برضه السيفالو سبورينز. في ناس يقولوا كيفالو سبورينز زي بعض، كله صح. سيفالو سبورينز او كيفالو سبورينز. في جنريشنز كيفالو سبورين جنريشن كتيره. يبقى دول الاساس اللي بيشتغل على السيل وول. يبقى لما اقول لك ايه الدراجز اللي اشتغل على السيل وول او اشتغل على ايه؟ بيبتايدوجلايكان. اذا المجموعه دي هي احسن علاج للجرام بوزيتيف بكتيريا، لان البيبتايدوجلايكان كتير فيها واكسبوزد، انما الجرام نيجاتيف متغطيه بلايبوبوليساكرايد لاير، فما بيستحسن لا يستحسن استخدام الدراجز which act on cell. السيتوبلازميك ممبرين ده وظيفته ايه؟ وظيفته انه سيلكتيف بيرميابيليتي، يعني يدخل الحاجات اللي عاوزاها البكتيريا ويخرج الحاجات اللي مش عاوزاها البكتيريا. لو انا عملت له ديسربشن يعني بوظته، البكتيريا هتموت برضه، يبقى سايدل، يبقى الثلاثه اللي فوق دول سايدل. ايه بقى الحاجات اللي اشتغل على السيل وول على السيتوبلازميك ممبرين؟ قالوا اول حاجه اسمها البوليميكسين. ده توكسيك فبنستخدمه از توبيكال تريتمنت زي مراهم زي بتاع عارف ايه. البوليميكسين ده خارج من بكتيريا، يبقى ده انتي بايوتيك بيموت البكتيريا الاخرى، يبقى ده بكتيريوسايدال. تمام؟ في بقى جميع الانتي، معظمهم الانتي فانجل دراجز يشتغلوا على السيتوبلازميك ممبرين بتاعه الفنجاي مش البكتيريا بقى. اشمعنى الفنجاي؟ لان هنا في ارجوستيرول، هو ده اللي بيشتغل عليه الانتي فانجل دراجز، يعمل ديسربشن للسيتوبلازميك ممبرين. زي ايه بقى؟ زي الانفوتراسين. الانفوتراسين ده دواء هايل للفانجس، بيشتغل على السيتوبلازميك ممبرين.
زي النستاتين، زي الجريزوفالفين. كل دول انتي فانجل بيشتغلوا على السيتوبلازم ممبرين بتاع الخليه، يعملوها ديستراب، الخليه تموت. ما هو بقاش في سيلكتيف فيبرابيلتي، اي حاجه تخش بقى الدنيا زيطه. طيب هنيجي بقى نشوف النيوكليير بودي بيدي ماسنجر ار ان ايه، وهو اصلا دي ان ايه، يدي ماسنجر ار ان ايه. الماسنجر ار ان ايه ترانسليتد باي ذا رايبوزومز اللي هو اس 70 اللي فيه سب يونتس 30 و50، يقوم يوقف البروتين سينثيسيس. بقى خلي بالكم بقى، يوقف البروتين سينثيسيس يعني بيوقف نمو معظم البكتيريا. اذا الدراجز دي معظمها بكتيريوستاتيك، يوقف مش بكتيريوسايد. زي ايه؟ زي الكينيلونز، زي التتراسايكلين، زي الكلورامفينيكول. كل ده بيشتغل على الرايبوسومز، يمنع تكوين البروتينز، يبقى ده ستاتيك. طيب نيجي على الدي ان ايه. الدي ان ايه عشان امنع ان هو يدي رسائل ماسنجر ار ان ايه، يبقى الدي ان ايه ده اهو بيشتغل عليه دراجز كثيره. الار ان ايه لوحده يشتغل عليه دراجز. يبقى اذا النيوكليك اسيد اللي هو مكون من دي ان ايه اند ار ان ايه، الدي ان ايه بيشتغل عليه دراجز والار ان ايه بيشتغل عليه دراجز. الار ان ايه بيشتغل عليه الريفامبيسين اللي هو الريماكتان يعني. الدي ان ايه بيشتغل عليه الكينولونز، مجموعه اسمها الكينولونز. انما يبقى الكينولونز هنا لا، امال ايه هنا؟ الماكرولايتس. يبقى ادي اللي بيشتغل هنا وهنا. شفتوا؟ كل دواء بيشتغل على حته ولازم نبقى عارفينه، وخصوصا في الكويزز. نيجي بقى نشوف البكتيريا عاوزه ايه. البكتيريا عاوزه تكون فوليك اسيد، عشان ده اول حاجه هيخش في البروتين سينثيس. وعشان تكون فوليك اسيد لازم لها بارا امينو بنزويك اسيد. يقوم هي تاخد البارا امينو بنزويك اسيد تدخله جوه، يتحول الى فوليك اسيد، والفوليك اسيد يخش في البروتين سينثيس. احنا بنضحك عليها، بدل ما نخليها تعيش في ميديا فيها بارا امينو بنزويك اسيد، التركيبه بتاعته هي تركيبه السلفونامايدز. فالسلفونامايدز تخش على انها بارا امينو بنزويك اسيد، يحصل كومبيتيتيف انهبيشن للفورميشن اوف فوليك اسيد، يبقى ده كله بكتيريو ستاتيك. يبقى الرسمه دي لازم كل واحد فيكم يرسمها ويكتب عليها وطول النهار يشوفها. انا بنسى. ايه اللي بيشتغل على السيل وول؟ يبقى سايدر. بيشتغل على السيتوبلازميك ممبرين يبقى راخر سايدر. اللي بيوقف النمو يوقف نموها ازاي؟ يا اما يوقف الرايبوزوم 70 اس اللي هو سب يونت فيه 30 وفيه 50. كل واحد ليه دراجز، بس مش عاوز اعقد لكم الدنيا بقى، دول بتوع الصيدله. يا اما وده يوجوالي بيبقى بكتيريوستاتيك، لكن ممكن فيهم منه بكتيريسايد. يا اما اشتغل على الدي ان ايه. الدي ان ايه عباره عن ايه؟ في ار ان ايه وفي دي ان ايه، النيوكليك اسيدز يعني اللي في البكتيريا. الار ان ايه بيشتغل عليه دواء اسمه ريفامبسين او ريماكتان، الدي ان ايه بيشتغل عليه الكينيلونز. خلاص؟ اللي بيشتغل على السيتوبلازميك ممبرين كلها توكسيك دراجز يوجوالي، الا الانتي فانجل دراجز، لان الانتي فانجل دراجز بتشتغل على الاربستيرول، ده مش موجود غير في الفانجس، فدي انتي فانجل دراجز زي النستاتين وامفوتراسين وجريزون فلافين. ممكن نعمل كومبيتيتيف انهبيشن للاورجانيزم، ندي بارا امينو بنزويك اسيد بداله عشان ما يتحولش الفوليك اسيد، ندي السلفونامايدز.
او تراي ميثوبرين. ايه بقى الكومبليكيشن اوف انتي مايكروبيال ثيرابي؟ يعني الواحد بياخد انتي بايوتيك عشان يخف، انما كل انتي بايوتيك او الانتي بايوتكس بتعمل كومبليكيشنز. ايه هما؟ انا حافظها لكم بطريقه سهله. 2 prolonged، 2 early، 1 toxicity، 1 هايبر سنسيتيف. يبقى دي 2 4 6 حاجات. ايه بقى؟ برولونجد يوز، عمال ادي كل يوم ادي ادويه بمده طويله قوي. طب ما الدواء ده زي ما بيقتل الباثوجينيك اورجانيزم هيقتل الايه؟ النون باثوجينيك، الكومنسال الحلوه الاميره اللي هي ناتشورال اميونيتي، اللي هي بتدافع عني وتموت الميكروبات البايظه اللي بتعمل ديزيزز. يبقى ايه؟ اول prolonged use it will kill الكومنسال بكتيريا المتعايشة معايا، وبالتالي هفقد اهم او واحدة من المهمين بتاع الناتشورال او الانيت immunity. طب prolonged use تاني يعمل ايه؟ البكتيريا هيحصل لها resistance. لما اقعد ادي بقى prolonged use، انتوا عارفين الصراصير نحط دي دي تي، بعد كده الصرصار بياكل دي دي تي يقول لك كمان ليه؟ حصل له ريزيستنس نتيجه استخدام المستمر لهذا النوع من الدراج. يبقى ايه؟ يحصل ريزيستنس، والريزيستنس ليها كلام كتير معانا هنقول. طيب الايرلي يوز، الايرلي يوز without diagnosis it will mask the symptoms of the disease. يعني واحد عنده تيفود، التيفود ده بيبقى عنده سخونيه وجع في بطنه واسهال وحاجات كتيره قوي، فالدكتور ما شخصوش كويس، راح مديله بينيسيلين بتاع هيقتله شويه بكتيريا، لكن حقيقه ما حصلش كومبليت ايراديكيشن اوف ذا اورجانيزم لان ما خدتش البروبر انتي بايوتيك. يبقى ده الايرلي يوز وزود دايجنوزس في منتهى الخطوره. الايرلي يوز برضه بيعمل انهبيشن للاميونيتي، وبالتالي العيان ممكن يجيله انفكشنز لان الاميونيتي بتاعته قلت، سواء اكوايرد او اميونيتي، سواء هيومورال، سواء سيل ميدييتد. سيل ميدييتد بتقف الهيومورال الانتي بودي بيقف نتيجه ان الانتي بايوتيك دي بتعمل ديستربنس في الاميون سيلز. يبقى 6 اهو. رونج ديوز يقتل الكومنسال، يحصل كولونايزيشن ويبتدي يجي لي ألسرز في بقي ويجي لي اسهال ويجي لي بلاوي، ويحصل ريزيستنت للميكروب مهما ادي العلاج حصل له ريزيستنت. الايرلي يوز ماسك ذا سيمتومز وابتدي ادي اي كلام بقى لان انا مش عارف المرض ايه، السيمتومز اختلفت. عشان كده لما تلاقوا حد جاي لكم في العياده عمال ياخد انتيبيوتيك وما يخفش، قول له وقف الانتيبيوتيك الاول. يقوم يوقفوا الاعراض الحقيقيه تظهر واديله الانتيبيوتيك المظبوط. بيقلل الاميونيتي وبالتالي ممكن يجيله اي انفكشنز. نيجي بقى التوكسيستي كتيره. الكلورامفينيكول بيعمل ابلاستيك انيميا، لما استخدمه كتير بنعود دلوقتي، يعني بيعمل بون مارو ديبريشن انيميا، بون مارو مش عارف يشتغل. ادي الكلورامفينيكول. التترا سايكلين، التترا سايكلين بتعمل 8 نيرف باراليسيس، تبتدي تشتغل على الايدز نيرف اللي هو الاوديتري. العيان يقول لك ودني بتصفر يا دكتور وانت مش دريان، لان التترا سايكلين والستريبتومايسينز واحد، فالستريبتومايسين راخر، ستريبتومايسين بيعمل ايدز نيرف، هو الاساس للايدز نيرف باراليسيس يؤدي الى ديفنس. التترا سايكلين الاساس بتاعته انه بيعمل ستيننج للاسنان، بيرمننت ستين، يلونها. طيب في حاجات تانية كتير لها توكسيستي. اول واحده الكلورامفينيكول ابلاستيك انيميا، الستريبتومايسين ايدز نيرف، التترا سايكل ستيننج وحاجات كده للاسنان.
ممكن بقى زي البنسلين، وفي ادويه نفروتوكسيك بقى وهيباتوتوكسيك، فدي كلها ناخد بالنا منها. البنسلين بيعمل تايب 1 هايبر سنسيتيفيتي، يعني ممكن يعمل انافيلاكسس، ممكن يعمل اتوبيك ديزيزز، يبقى كل دي الكومبليكيشنز اوف انتي بايوتيك. طب افرضوا ان انا بدي انتي بايوتيك لواحد والانتي بايوتيك مش قادر يشتغل على الفيرولنس بتاعت البكتيريا او مش قادر يموت البكتيريا دي، فبدي كومبايند انتي بايوتيك، كومبايند انتي بايوتيك او انتي مايكروبيال كومبايند تريتمنت. الكومبايند تريتمنت ده فيه نوعين، نوع اسمه سينرجيزم ونوع اسمه انتاجونيزم. ايه الفرق؟ سينرجيزم ان لما بدي الدوايين يبقى الافكت بتاعهم اعلى من كل دواء لوحده. فهمتوا دي؟ لما ادي الدوايين مع بعض الافكت بتاعته على الاورجانيزم يبقى اعلى من كل دواء لوحده. الانتاجونيست ان الاثنين الدوايين الافكت بتاعهم اقل من الافكت بتاع كل واحد لوحده، يبقى طبعا انا عمري ما ادي ده، لازم اختار السينرجيزم. طيب امتى بقى ادي كومبايند انتي بايوتيك؟ الكومبايند انتي بايوتيك ده انديكيشن في السيرجيكال اوبريشنز اللي مليانه بكتيريا زي الكولون، بنفتح على الكولون ونشتغل، زي المثانه لما نفتحها ونشتغل، كل دي فيه بكتيريا بتبقى موجوده على الجروين في الجزء التحتاني ده او في الكولون مليان، فاحنا لازم ناخد بالنا وندي برود سبيكترم انتي بايوتيك ان كولون سيرجري او جي اي تي سيرجري. طيب في حاجه اسمها واحد خبطته عربيه وجاي بالامبولانس بالاسعاف وداخل المستشفى وطبعا اتبهدل في الشارع والبكتيريا دخلت عليه، يبقى ده لازم ياخد انتي بايوتيك without diagnosis، فلازم ادي كومبايند انتي بايوتيك ثيرابي بسرعه بدون ما افكر انا هديله ايه، برود سبيكترم وخلاص. طيب ايه اللي بيخلي الانتي بايوتيك يفشل؟ اول حاجه رونج دوز، بندي دوز ضعيفه. تاني حاجه ديسكونتينيويشن، يعني يا عم خد كل 12 ساعه يقوم ياخد كل 24 ساعه ويفوت يوم، يبقى يحصل فيلير. كمان البينيتريشن اوف ذا دراج، ازاي اختار التشويس اوف ذا دراج؟ تشويس اوف ذا دراج، هل انا بشتغل على باتري بتاع جرام بوزيتيف ولا على باتري بتاع جرام نيجاتيف؟ هل بدي الدواء ده امبيريكال يعني عشوائي؟ كلمة امبيريكال زي ما قلنا واحد جاي بالامبولانس، امبيريكال بالامبولانس ولازم نديله انتي بايوتيك، واحد عامل حادثة ولا حاجة. طيب ايه كمان اللي بيمنع؟ قالوا الريزيستنس اوف ذا انتي بايوتيك، ريزيستنس. ايه بقى الريزيستنس دي؟ في بكتيريا فهمت الانتي بايوتيك، فهمت البنسلين البيتا لاكتام، فبتطلع بيتا لاكتاميز. يروح ايه؟ البيتا لاكتاميز ده يروح مفور باللغه الدارجه، يفور البيتا لاكتام جروب، يقوم الدواء مبقاش ليه قيمه، طلع بيتا لاكتاميز. فاعمل ايه؟ يدي ميثيسيلين لانه بيتا لاكتاميز ريزيستنت، ميثيسيلين فاكرينه، يا اما ادي اموكسيسيلين ومعاه حاجه اسمها كلافيولينيك اسيد. الكلافيولينيك اسيد ده بيوقف البيتا لاكتاميز، يقوم الاموكسيسيلين يشتغل، يعمل امبريلا على البيتا لاكتاميز اللي بتطلعها البكتيريا، يقوم يبتدي الدراج يشتغل. طيب افرضوا ان انا رحت للدكتور عندي جرح او واحد عنده
مرض زي الجونوريا سيلان، عمال ياخد انتي بيوتيك وما بيخفش، والدكتور مش عاوز يكتب له مش عاوز يعمل له تحليل عشان ما يغرمش العيان. هو ده كلام. بدل يومين 3 4 مفيش اي ريسبونس، لازم اعمل حاجه اسمها انتي بايوتيك سنسيتيفيتي تيست. ايه ده بقى؟ اجيب طبق الميديا اللي احنا شرحناه، بلاد اجار، ماكونكي، عفريت ازرق، وبعدين اروح جايب الاورجانيزم. اني اورجانيزم ده؟ الاورجانيزم من العيان، من المريض، عنده باص، اخد من الباص وازرع يطلع ستاف مثلا، يطلع ميكروب، اخد اليورين واطلع ميكروب، اخد ديستشارج واطلع الميكروب على الميديا، وبعد ما اطلعه اروح زرعه بالطريقه دي. شايفين؟ ادعكه، اسمها ادعكه على الطبق كده، يقوم ما يحصلش يديني سيبريت كولونيز، لا ده يدي هيفي جروس اهو على الطبق. وبعدين عندي في العياده ديسكس. انتوا عارفين لما تجيبوا الخرامه وتخرموا الورق بيطلع في الاخر حاجات مدوره كده صغيره، دي بقى بحطها هنا، واحده شايله اموكسيسيلين، واحده شايله ميثيسيلين، واحده شايله صلفه، واحده شايله كلورامفينيكول، واحده شايله تتراسايكلين، واحده شايله، وهكذا. واسيبه عشان ينمو تاني يوم واشوف الميكروب طلع فين. بصوا بقى، هلاقي حوالين الديسك ده بتاع الانتيبيوتيك اهو ميكروب ما طلعش، وهنا برضو ما طلعش اهو، وهنا برضو ما طلعش اهو، وهنا برضو ما طلعش اهو، لكن طلع هنا وهنا. يبقى انا اشوف الديسك ده ايه ده؟ ده كلورامفينيكول مثلا، تتراسايكلين، اي حاجه، وده اموكسيسيلين، ميثيسيلين، اقول ده 3 بلس، يعني ده احسن واحد ياخده العيان. ليه؟ لان الانهبيشن منع نمو الميكروب في سيركل جامده جدا، ديامتر كبير اهو. ده مين اللي بعديه؟ هو ده، يبقى ده اديله 2. مين اللي بعديه؟ ده اهو، اديله 1. يبقى اقول للعيان لازم تاخد ده او ده او ده. ليه بقول له او؟ لان جايز نمره 1 ده 3 بلس يروح يلاقيه ب 80 جنيه يقول لك ان شاء الله ما خفيت. الله، طب ما الدواء ده برضه يمشي وب 10 جنيه، يبقى يروح ياخده يديله فرصه. طب ما الدواء ده يمشي، يبقى ده اسمها انتي بايوتيك سنسيتيفيتي ديسك تيست او ديسك ديفيوجن ميثود. تمام؟ او كفايه كده بدل ما نقعد نقول اسامي وتلخبطكم. ادي الانتي بايوتيك سنسيتيفيتي تيست اللي انا بعمله في المعمل عشان اعرف ادي الدراج السليم للعيان. طيب انا ما قلتش الريزيستنس برضه، نسيت وانا بتكلم. الريزيستنس دي قلت اول حاجه فيها ان الميكروب يطلع انتاجونيست للدراج زي البيتا لاكتاميزس. ايه تاني؟ الميكروب يقول لك انت عمال تشتغل لي على تارجت، حته تارجت في الخليه بتاعتي، طب انا هغير التارجت بتاعي. يبقى بيحول الميتابوليزم بتاعته. انا عاوز اروح المعادي، يوم احمد ابني يقول لي روح عن طريق صلاح سالم. كل ما اروح عن طريق صالح سالم واوصل مثلا للدراسه دي يتلموا عليا ناس يضربوني، يبقى مش هوصل عمري. فيجي يقول لي ايه؟ طب ما تروح بقى من وسط البلد كده وتخش على النيل وتطلع على، يبقى انا غيرت الميتابوليك باث واي. فالبكتيريا بتعمل كده، انت بتضربني في الدراسه هخش على النيل، يعني يبقى ده تشينج ان ذا ميتابوليك باث واي. يبقى دي حاجه ثانيه. ثالث حاجه انا قلت في الرسمه بتاعتي بتاع البكتيريا، بكتيريا سيل وول ومش عارف ايه وكروموزوم والكلام ده. وفي حاجه هنا اهو في بعض البكتيريا اسمها بلازميد. اسمها ايه؟ بلازميد. والبلازميد ده دي ان ايه وعليه شويه جينز، ممكن جين منهم يبقى ريزيستنت دراج، ريزيستنت جين. فده لو قابل بكتيريا صاحبته يروح ايه؟ ريبليكيت ادي واحد، يروح واخد واحد تاني داخل هنا. يبقى البكتيريا اللي كانتش ريزيستنت
وبديها الدواء وبتموت في 60 سلامه، ها بقت تموت دلوقتي، بقت ريزيستنت. بقت ريزيستنت ليه؟ ما بتموتش ليه؟ لان قابلت واحده عن طريق الكونجوجيشن، يعني البيلي نقلت الجين ريزيستنت او البلازميد من هنا لهنا. تمام؟ يبقى دي حاجات جينيتكس. في بقى اللي انتوا فاكرينه البكتيريوفاج، فاكرين حصه البكتيريوفاج؟ التمبريت فاج بيجي يقعد على الكروموزوم بتاع البكتيريا اللي هي مثلا فيها ريزيستنت جين اهي، ويروح واخده وطالع، يبقى ده الريزيستنت جين ومعاه البكتيريوفاج. يروح خارج وعامل انفكشن لبكتيريا تانية ويحط لها الايه؟ الجين ده اسمه ترانسدكشن ثرو تمبريت فاج. ثرو تمبريت فاج. يا رب تكونوا فهمتوا الحصة الصعبة شوية، بس هي مش صعبة، هي جميلة ولذيذة.